انا سميتي اسامه، في عمري 23 عام، بوليسي اسباني ضربني 3 د القرطاسات، حتى الطبيب قال لي مستحيل تعيش من بعد ما حطمت الرقم القياسي ديال الكوما في سبيطار كروسس بيلباو 88 يوم. اني الفرمليه فرحات ملي فقت، دكتور دكتور راه اسامه فاق، ولكن بعاهات اللي غيتبعوني حياتي كاملة. ومن فوق هادشي كامل وانا كوما، البوليس الاسباني دمصوا l'affaire، قالوا انني كنت هزموس وما حكا غير بغاو يدافعوا على راسهم. ملي فقت وسمعت الخبر بغيت نرجع كوما، حيت ما قدومش القرطاس اللي تيراو فيا، زادوا ظلموني، انا ما طالب والو، بغيتكم غير تسمعوني وانتم حكموا. هذاك النهار اللي طرا فيه المشكل اخيب نهار في حياتي هو هذاك النهار، والحمد لله على كل حال. اصحابي علاش كنعرف شي واحد انا قرطاسه راه ماشي وانا تلاشى وباقي حي خويا، وراك عارف محد ديال الطيحه حاسس من فوق مدلوم خويا. اكثر من فاش كطري شي حاجة في بلاد الناس كيقولوا في بلاد الحرب، اما ما كيسمع.